لا خالص، لا خالص. انا مش عارف ازاي المغرب يا جماعه كسبت النهارده البرتغال. النهارده بتحس ان هم بيلعبوا على ارضهم، اللي هو انا في المغرب دلوقتي بلعب ضدهم. المشجعين كل دي كميه مشجعين، وكل دي ناس واقفه بتساند المنتخب المغربي. هو منتخب يستحق طبعا، ومنتخب عمل انجاز تاريخي جدا. هو اول منتخب عربي وافريقي يوصل للتوب فور. انت متخيل يعني ايه منتخب عربي يوصل للتوب فور يا جماعه؟ احنا بنصارع على كاس العالم. احنا ممكن نكسب كاس العالم. انت انا مش قادر، مش عارف اتخيل اصلا، مش عارف افكر، مش فاهم الموضوع اللي حصل دوت. مش فاهم ان احنا دوسنا على تاريخ اصلا كرة القدم، دوسنا على كريستيانو رونالدو. انت متخيل؟ بجد بجد كان يبقى احتراما ليه لو ما كانش لعب، كان على الاقل هيبقى ليه حجة. لكن هو لعب، ولعب 25 دقيقة تقريبا او نص ساعة كمان بالوقت الضايع والحاجات دي. مش قادر انا اتخيل. مش عارف يا جدعان. احنا البرتغال لما مصر كانت لعبتها وكنا هنكسبها في وديه 1-0، كنا قلنا يا ده احنا هنكسب ومش عارف ايه وبتاع، وجا كريستيانو ده لبنا جونين ومش عارف ايه. لكن انت تتخيل ان انت في التوب، في دور الثمانيه كمنتخب عربي بيتلعب في دور الثمانيه في كاس العالم، تلاقي نفسك كسبان 1-0 ومستمر ان انت تبقى كسبان، وبتلعب هجمات مرتده، مش هجمات مرتده هبل، هجمات مرتده مدروسه وبتكتيك يعني محترم جدا، وبتلعب على ان انت تدخل الثاني كمان والثالث. ايه ده يا جدعان؟ ايه خط النص ده؟ ايه مرابط ده؟ جبتوه منين مرابط ده اصلا؟ الولا جاي من فيرونتينا، يخرب بيت كده دماغه كلها كوره، بيلعب كوره، بيمرقص واحد والتاني وبيدافع وبيعمل كل حاجه، بيغطي ورا اشرف حكيمي، بيغطي ورا حكيم زياش. وايه حكيم زياش وايه اشرف حكيمي يا جماعه؟ بيبقى في لحظه هنا الكره تتقطع تلاقيه هنا. انت فاهم يعني؟ بسم الله ما شاء الله عليه، يعني بسم الله ما شاء الله عليهم كلهم. والحمد لله انهم ما وصلوش للدقايق ال 120 القاتله، وضربات الجزاء كانوا هيذبحونا فيها. احنا عارفين ان بونو جامد جدا جدا جدا، وعامل انجازات تاريخيه مع المنتخب بتاعه، وعامل تصديات للتاريخ اصلا في كاس العالم دلوقتي. لكن احنا بنتكلم عن 120 دقيقة، يعني تعب، يعني ارهاق قبل فترة بقى، ومرحلة اللي هي التوب فور. انت من احسن اربعة في العالم. انت متخيل؟ انت الحصان الاسود في كاس العالم. انت انت ممكن تكسب كاس العالم فعلا. يعني انت ممكن تلاقي كاس العالم كده عدى على مصر، وهم جايين كده يروح معدينه على مصر كده. يعني ايه اهو ممكن تكسبوه انت كمان، فاهم يعني؟ انا فرحان قوي يا جماعه، انا فرحان جدا جدا جدا، ومش متخيل ان احنا فريق عربي كان ممكن يعمل كده فعلا. وان شاء الله طبعا انا مش هتكلم في تكتيكات ولا هتكلم في اي حاجه، غير ان احنا اديناهم على عينهم، وغير ان سانتوس دوت ولا بيفهم اي حاجه خالص. وما ما احبش اتكلم غير ان احنا كسبنا. احنا كسبنا. والله ازاي كسبنا مش عارف، بس كسبنا الحمد لله.